عطلنا. دونك اسمي باتريس عنان، جبيه كيفكم. البلاصه هذه تعز عليا برشا خاطر جوست قريت في الكوليج هنا وفي معهد ابن عرفه شهيره السيد حاشيكم. كنت كل صباح ديجا نتعدى من هنا نشرب حاجه عند حمدان بابا بالرضاعه، والبلاصه هذه كيما الناس كل حفلات الروزه كل عملتهم هنا. دونك فرحانه ياسر لينا هنا اليوم. التيد توك تاعي اسمه The Harmony in Chaos. هارموني هي انسجام، الكيوس هو الفوضى. دونك انا باش نحكي على الكيوس الفوضى، وباش نحكي سبيسيفيكمون على نظريه الفوضى اللي هي ذا كيس ثيوري اللي هي التيوريم في المات. انا نقرا مات، نقرا بيور ماثيماتكس، دونك برشا حاجات في حياتي نفسرها برشا مات. ونظريه الفوضى هذه نفسروا بها لي سيستيم اللي نون لينيير ولا ديناميك ولا فيت لي سيستيم اللي عندهم تصرف عشوائي. وانا كي تقول لي المستقبل بالنسبه لي عشوائي برشا، ما نجمش نفسروا بالمات. دونك نظريه الفوضى هي اللي تفسروا، وهي ليكواسيون تاعها اكس تي بلس 1 تقرا كي اكس تي 1 موان اكس تي. اكس تي بلس 1 هو المستقبل، اكس تي هو الحاضر. بيان سور هي كومبلكس اكثر من هكا برشا، ما هذه الفيرسيون المبسطه تاعها. Donc voilà, c'est une équation معناها كيفاش تقول لك اي حاجه باش تعملها في حياتك اليوم ولا تنجم ما تعملهاش باش تبدا لك حياتك كل نهار اخر. دونك انا شكون حكايتي بدات كي مره عمري 15 سنه مشيت للدوز وهكا كيفكم قاعمز على كرسي ونتفرج في عباد جايه باش تحكي على حكايتها. واحد من العباد هذوك ما تخوف انسبيري وتاثرت بيه برشا. دونك رحت الدار نحب نتبدل. توصل ستات في حياتك ساعات ما عادش يهمك تشري اكثر، تكونسومي اكثر، توري اكثر، يولي كل شيء تعيشه بينك وبين روحك، تحب تعرف اكثر، تحب تولي خير من الانسان اللي كنت امبارح. دونك انا هذاك كان اكس زيرو تاعي. تعرفوا اللي في كل كورب اكس زيرو وقتاش تبدا الكورب. هو نورمالمون الاكس زيرو تاع كل انسان لحظه ولادته، مي بون على عمرنا قررنا وقتاش نتولدوا ولا نحبوا نجوا ولا. دونك ديما فما لحظه تاع ولاده ثانيه نقرروا فيها نتبدلوا ولا نبدوا نعيشوا. دونك الاحساس هذاك جاني عمري 15 سنه. شنو عملت؟ رحت للدار، شديت الانترنت ليل ونهار نلوج في لي زوبورتونيتي، نحب نخرج، نحب نتطوع، نحب نعمل حاجات جديده. بون توا فما برشا حاجات، اما 6 سنين تالي ما كانش فما برشا حاجات. دونك لقيت الاكاديمي هذه افريكان ليدرشيب اكاديمي اللي هي اكاديمي في جنوب افريقيا، هذيك جنوب افريقيا من فوق. حكيت الاكاديمي هذه انها تاخذ من القاره الافريقيه من كل بلاد زوج ولا 3 عباد من احسن تلامذه، تلم كلميات عبد في جنوب افريقيا، تقاريهم عامين يعدوا فيهم الباك الامريكي الباك الانجليزي زاده، ويقروا باش انتربرونيا وعمل تطوعي وفازات، وبعدين يمشوا الفاكيت تاعهم. دونك بخي يونيفرسيتي هي تاخذ جينيرالمون عباد 3 ولا باك، ما يهمش كان مش واخدين باك بيسكي يعاودوا الباك. دونك انا وقتها بروميير اني سكوندير بعثت لهم دوموند، مشيت عديت الانترفيو تقبلت. دونك انا غلطتي اني كانت ماشي في بالي بعمري هذاك وبالمعرفه تاع بروميير اني سكوندير نجم روحي في ايكول نيفو معناها بريباراتوار ديزون، ومشيت على روحي. بيان سور ما كانش المشيه سهله خاطر امي ساعه ما قبلت جمله من الاول، عملنا برشا اجتماعات عائليه وبابا خليني نصحح له ورقه نوعد فيه اللي انا باش نروح مانيش هاربه اني المومبلي اسفل وهو باش نروح لتونس. دونك فوالا خلاني نمشي. مشيت عمري 16 سنه وقتها، ومشيت ماشي في بالي باش نجم روحي بيسك قبلوني، وهي حكايه ما صارتش جمله وفشلت فشل ذريع. دونك جنوب افريقيا ماهيش بلاد كيما يتخيلها اي عبد. جنوب افريقيا عاصمه الاغتصاب في العالم، ثانيه في الاجرام بعد بانكوك، تخرج 200 لوحدك العالم ترجع ولا 75% من البنات في عمر الليسي من 14 17 سنه عندهم سيدا عن 3 على 4. دونك لي زادولت من غير ما نحكوا على البورسنتاج. دونك كي مشيت جيتي شوكي شويه خاطر لقيتها حبس، يعني سيستيم ميليتير ما تخرج مره في الشهر، تخرج لي غارديان يهزوك بعد 10 تعليم، تخرج من بيتك لبيت عبد اخر، ما تنجمش تشم الهواء في الجرده. دونك لقيت روحي في فتنه عسكريه، يعني يدربوا فينا تقولش علينا ما نعرفش شنو. دونك هذاك كله انا كنت نجم نتخطاه كان جيت قرايتي باهيه، مي انا كنت ضايعه فيها في القرايه وما فهمت حتى شيء من اللي نقرا فيه، وقعدت ناخذ دي كلاس جون فرونسي اونجلي فازيت سهله، وبعدت على سيونس بيسك النيفو تاعي ما خلانيش نقرا معاهم. خليت اللي تسرقت تبراكيد وانا خارجه من البنك عندي فلوسي الكل، نقعد على الدوان نستنى البيوس تاع فاني تاع عليك باش يروح بيا. صاروا برشا حاجات خايبه في جنوب افريقيا.
عام كامل. وصلت شهر مارس قلت بستا، مشيت للمدير قلت له اسمع انا ما نحبش نخسر، مادامني بديت عارفه مانيش نخسرها، عملت براد فير لبابا وماما جيت هنا، مشيت عكس التيار جيت هنا، اما باش نعمل بوز، باش نروح لتونس 3 سنين نقرا الباك تاعي نرجع هنا متحزمه ونكمل دوزيام اني بريباراتور. قال لي تفضل يا عمي اللي يظهر لك عندي ثقه فيه. دونك رحت لتونس، معناها اول مره خرجت عكس العباد، ثاني مره وحدي قررت نروح عكس العباد. وكي روحت لتونس ما كانتش العباد مصدقه اني انا قررت نقص على قرايتي ونروح، حتى صحابي تاع جنوب افريقيا ما صدقوش، الناس كل تحكي لينا اضطرت، باش الخيال الشعبي تاعنا يولي شاسع كي نحاولوا نتخيلوا عليه انسان روح من الغربه. دونك سمعت برشا حكايات علاش انا طردوني، وما كنتش لاهيه بهم برشا، كنت لاهيه مع براد فير جديد مع الدنيا اللي انا كي روحت خطر لي، بيسك انا يخطروا لي برشا حاجات فريمون في العمر هذاك ونتبع فيهم، خطر لي اني انا باش نقز عام مانيش ندخل نقرا دوزيام. دونك والليدي جات في شهر اوت، دونك في شهر اوت قريت بروغرام دوزيام اني سكوندير، مشيت مع الجهويه خديت داكور عديت لي تيست نجحت فيهم، دخلت نقرا تروازيام مات، دخلت روتار على العباد ديجا، فرحانه يعني شبيلي عملت افعال في حياتي. ومره اخرى مشيت عكس التيار ونقصت عام، دخلت نقرا تروازيام مات، بيان سور تيست عديته بالمينيموم باش نجحت. اول دوفار مات خديت اول نوت في لغه كرواسون، دونك اخيب نوت بلغه غير رياضيه، خديت 3.25. عملت ديبرسيون كبيره تاع باش تراجع روحي تاع بلقيس، معناش قاعده تعملي في حياتك، خرجتي رجعتي نقصتي عام، في الاخر ملي كنتي معينك 18 و 19 وكنتي تشارك في الجرايد وليتي اخر وحده في الكلاس، وليت نزرتي خاطر حسيت قرايه ما عادش تبعتني، ما عادش تحبني، ما عادش نحمل نقعمس في كلاس كنت فيه انا الاولى وانا نجاوب بالراس حابي يجاوب وانا ماني فاهمه شيء، ما عادش نحمل ناخذ اخر نوت، وليت بعد زرتي تعمل ديبرسيون كبيره. اما كيما اللي بغات فيغ الكل الانسان ما يلزموش يوخر. دونك تبعت نظريه الفوضى، نظريه الفوضى تقول لك اي حاجه صغيره تعملها باش تبدلك كل شيء. دونك العامين هذوكا تخوازيام وباك عديتهم درج في النهار درجين في النهار، سكرت على روحي، حاولت نخدم انا على روحي، ما عادش نخدم على البراني وعلى القرايه. درج في النهار ينجم يعمل لك برشا حاجات، تنجم تقرا فيه كتبات، تنجم تكتب فيه، تنجم تتعلم من عباد، تسمع عباد، تفرجت على برشا فيديوهات يوتيوب، تفرجت على برشا ديد توكس. دونك في العامين هذوكا خدمت على روحي خاطر نستنى في اكس تي بلس 1 خاطر حبيت نصلح الحاجات اللي عملتها. دونك بعد عامين من 3 هذيك نجحت باك مات ونجحت كيف اول نوت. اما في اللغة ديكرواسون المره هذه جبت اول نوت في ليسي في الباك مات، وفي عامين ما جبتش كان اول نوت، خدمت على روحي برشا، رجعت ثقة بابا وامي فيها، تعلمت نرسم بالفحم، حليت بلوج ولا فيه 4000 فيو، وليت نكتب شعر، تعلمت وليت نعزف، عملت اول معزوفه ليا. دونك هيك الحاجات تعدرج في النهار كي تنزوي تبعد على العباد وتقول انا انسان فيها حاجه ناقصه نحب نخدم على روحي، كدرج ودرجين بعد عامين يخلصوك برشا. صاحبك اللي كل درج يفيك قبلك يلبس ولا يبيت بعدك بدرج يحب يقرا اكثر، كل يوم بيناتكم هكا، بيناتكم كان درج، بعد 10 سنين يبدا هو هنا وانت مازلت هوني، يبدا هو تي بلس 1 تاعو بعيد وانت كيما تي بلس 1. دونك انا بعد عامين هذاك الانزواء والديبرسيون تاعي والفشل تاعي وفيت هزتني لبعيد، خاطر وليت كان ما عادش نندم على حتى ديسيجن مهبوله نعملها، وليت بالعكس بنلقى حكايه منها ولا منها نمشي عكس التيار. وليت عندي ثقه في اللي نكتبه، عندي ثقه في الفن، عندي ثقه في الحاجات اللي جايه مني مش اللي جايتني من برا، مش اللي تعطيها لي الدنيا. دونك شديت زاد سفيرة لونيون افريكان في استراليا، خرجت دي كونفيرونس، اما بعثيلي بعد 2014 قررت اني ما عادش نمشي دي كونفيرونس خاطر حسيت اللي يجهزونا ويخلصوا علينا وتله وسانك ادوال باش يحكوا لنا على الفقر وكيفاش نصلحوا الفقر. دونك حسيت برشا دي كونتراديكسيون، بطلت مشي هذاك وركزت على روحي. دونك بيان سور بعد الباك شنو باش نعمل بلقيس؟ باش تشد الرحال وتمشي جنوب افريقيا. رجعت لجنوب افريقيا هذيك التخرج تاعي. دونك رجعت جنوب افريقيا مره اخرى، عندي عام يلزم نقرا فيها عامين كاملين، بيسك في العام الاول ما عملت حتى شيء. دونك في عام قريت عامين مات، عامين فيزيك، خدمت من قاري صحابي اللي يقروا معايا يوتيوب، خدمت رايتنج سنتر تيوتر، فوتوغراف، عملت برشا حاجات، شديت رسمت لهيت بالبلوج تاعي.
تعدالي من احسن العوائل في حياتي خاطر كنت فيه وحدي برشا وركزت على روحي وخدمت على روحي وعديت الباك الامريكي الباك البريطاني خذيت بورس لنورث ويسترن يونيفرسيتي واحدة من أحسن الجامعات في العالم. توا نقرا فيها مات توا عايشة في شيكاغو ونقرا بيور ماثيماتكس. دونك فوالا اللي نحاول نقوله من تجربتي انه ميسالش الانسان يخرج عكس تيار، ميسالش كي العباد تضحك عليك ولا تفسخ عليك خاطرك روحت ولا خاطرك مشيت ولا خاطرك بلبست على حياتك، ميسالش نظرية الفوضى كي انت عندك ثقة في روحك توصلك الحاجة باهية ياسر، ميسالش تخصص روحك درجة ودرجين في النهار، بعد 10 سنين انت تولي تعزف آلة أكثر من صحابك، تولي ترسم حاجة، تولي تعمل حاجة عباد ما عرفوهاش، تحكي لغة أكثر. دونك في التيوري زاد فما كوفيسيون كا هو الكوفيسيون كومبلكس برشا بيان سور، أمينا باش نفسرو بطريقتي نفسرو بحاجة كليشيه برشا اللي هي الثقة في النفس. الثقة في النفس بيان سور تعاوننا في برشا حاجات والديفينيسيون تراديسيونيل تاعها معروفة، أمينا باش نعطي ديفينيسيون جديدة. دونك الثقة في النفس أنا باش نعطيها 3 ديفينيسيون. فما superficial confidence اللي هي الثقة السطحية. الثقة السطحية هذه شنو؟ كيما أنا توا نحكي قدامكم ما تعرفوش عليا من داخل كيفاه، نجم نظهر عندي برشا ثقة في روحي من داخل ما تعرفش، دونك هذه الثقة تاع عبد كيفاه يحكي شنو يوري للعباد، هذاك النيفو السطحي برشا عباد توصل له توقف. النيفو اللي بعده هو اللايف كونفيدنس اللي هي الثقة تجيك من حياتك، عندك عائلتك محليهم، عندك خدمتك محليها، حاجات تعطيهم لك حياتك تخليك عندك برشا ثقة في روحك، وهذايا العمق اللي معظم العباد توقف وتوحل فيه. يعني فما عباد في امريكا كي صارت الكريس في 2009 وخسروا خدمهم رماو روحهم من الشباك، عليه خاطر قيمتك الكل هزها من خدمتك، قيمتك الكل من التيتخ تاعك، من البختناخ تاعك، من عائلتك، نهار اللي تخسر الحاجه هذيك باش تضيع. كيما انا نهار اللي ما عادش وليت باقيس على 18 وليت باقيس على 3، ما عادش وليت باقيس على جنوب افريقيا، وليت باقيس اللي روحت خاطر تردوها، خسرت قيمتي الكل. اما انا وقتها شكون قعدت باقيس، دونك خدمت على هذاك، خدمت على القوقعه الفارغه اللي تنحت منها القشور كل اللي كنت نلون فيها هنا بالانجازات تاعي اللي في الاخر مشيت وخليتني. دونك في الاخر شو قعدت pure confidence اللي هي نيفو اللي انا مش نقول لكم وصلت له خاطري انا مانيش سكسس ستوري وانا جوست طالبه ما زادش خضم المعركه، مانيش كيما العباد اللي جيت حكيت اليوم وصلت لحاجات كونكريت. دونك البيور كونفيدنس انا البيور كونفيدنس كي تفرجت في فيلم ايرون مان فهمتها. دونك ايرون مان قال في الفيلم تاعو قال you can take away my house all my tricks and toys but one thing you can't take away I am Iron Man. دونك قال نجم تهزوا داري تهزوا اللي عندي الكل اما راني انا باش نلقى ايرون مان. دونك انت كيهزوا منك خدمتك يهزوا 18 تاعك يهزوا خرجت برا يهزوا البورس انت شكون تبقى. دونك هذاك اللي لازم تخدم عليه خاطر هذاك اللي باش يهرب معاك كي الدنيا باش تمدك برا الفير. دونك امبروفيزي خموا حبوا روحكم حبوا بعضكم. نعرف سي كليشيه اما راهو رواحكم باش يوقفوا معاكم يعني حاولوا تبنوا غولاسيون ترونسبارونت وبيور وشفافه مع رواحكم سورتو حاجه تشبه لكم وكي تمشوا عكس تيار والعباد تفيسخ عليكم ولا تضحك عليكم راهو هذاك كله بعد 5 و6 سنين انتم اللي باش تضحكوا عليهم. دونك حاولوا تخرجوا من القوقعه البرانيه ونتمنى معناها تبعدوا على ما نجمش نرجع تبعدوا على superficial confidence وتوصلوا للبيور. ما نجمش نقول لك تلوج على الايرون مان اللي فيك خاطر احنا في المات لي بوسيبيليتي سونت انفيني مش كل واحد في وسط ايرون مان. فما عباد الفشل تاعها يزيد ينجحها فما عباد فشل يهزها الفشل. مش نكذب عليكي مع التنميه البشريه ونقول لك تلوج على الايرون مان اللي فيك مانيش كلنا ايرون مان وانا مانيش ايرون مان اما قاعده نخدم حاب نبني حاجه تشبه له ونهديها لروحي خاطر كل انسان يستحق يعطي فرصه لروحه. دونك نتمنى تكون عندكم الشجاعه تستهدوا لرواحكم وميرسي بوكو.